ما تتخضوش لو قلت لكم اسم الوصفة بتاعت النهاردة. Côtelette d'agneau aux herbes méditerranéennes servie avec un riz parfumé aux fruits secs. ودي عبارة عن ريش ضاني متبلة بطريقة البحر المتوسط أو طريقة المطبخ المتوسطي، ومعاها رز بالمكسرات. الرز بالمكسرات ده طبق شرقي معروف في العزومات بتاعتنا طبعا، انما التتبيله بتاعت الريش دي او يعني القطعيه اللي انا جايباها بالظبط هي بيت الكلاوي في الخروف، وممكن نجيبها من العجل البتلو، بس القطعيه دي بتبقى مميزه جدا وممكن حد يبيعها لكم كمان اغلى من قطعيه الريش. التتبيله كانت سهله قوي وبسيطه جدا. انا فص ثوم مبشور، معلقه باربيكيو صوص، معلقه عسل نحل. انا هنا مستخدمه زعتر فريش بس ممكن زعتر مجفف، ومستخدمه معلقه روزماري ومعلقه مستردة ومعلقه خل. انا حاطه خل احمر بس يعني مفيش خل احمر بنحط خل ابيض عادي، وزيت زيتون. زيت زيتون تقريبا معلقتين كبار، انا بس مجرد ان انا عايزه احل التتبيله ان هو يمسك في الريش. سواء كنا مستخدمين ريش او مستخدمين بيت كلاوي، الاتنين كويسين والاتنين قطعيات مميزه في الخروف او في البتلو. احنا كلنا عارفين التتبيله العاديه الشرقيه بتاعتنا اللي هي بصل وطماطم. التتبيله دي مختلفه شويه وطعمها كمان مختلف. يمكن الباربيكيو صوص مش بحر متوسط، هو الباربيكيو الامريكاني يعني الشوي الامريكاني، فدي ادت بس لمسه تدخين لان الباربيكيو ده مدخن، فادت لمسه تدخين على الريش، بس يعني اضافت طعم حلو على فكره. لو مش عايزينها ممكن نستغنى عنها. انا حطيت ومعلقه المسترد انا قلت لكم طبعا عليها. انا حطيت كل الحاجات دي ضربتهم مع بعض كويس بحيث ان انا اتاكد ان هما كلهم اختلطوا مع بعض عشان العسل يدوب. وبعد كده بدات احط القطعيه اللي هي بيت الكلاوي. بيت الكلاوي على فكره اللي هي التي بون، اللي هي بتبقى اخر سلسله الظهر اللي قبل الفخذ على طول. بتبقى اللحمه فيها العظم بتبقى عامله زي حرف التي بالظبط، وبتبقى اللحمه فيها اكتر من الريش بتبقى اللحمه حته صغيره اللي هي كانها الانتركوت اللي هي بتاعه الخروف يعني. سواء كنا بنحب دي او دي الاتنين كويسين. انا خدت بيت الكلاوي وتبلته وحته حته انا بعمل لها مساج كده. انا لما بعمل كده على فكره التتبيله والله بتختلف جامد، فمش فضا يعني، بس يعني لو جربنا وعملنا يعني مسكنا الحته كده ودعكناها في بعضها كده التتبيله بتاعتنا هتختلف. بعد كده انا غطيتها وحطيتها في التلاجة وبدأت أعمل الرز بالمكسرات. أنا حاطة كوبايتين رز عليهم 3 معالق سكر، 3 معالق سكر من المعلقة الكبيرة بتاعة الرز. كرملتهم في الحلة. ما تقلقوش أنا حطيت الحلة وحطينا 3 معالق سكر، لا بحط له مية ولا بحط له زيت ولا أي حاجة في الأول، الحلة والسكر بس. وانس ان السكر وما بقلبوش بسيبه لغاية ما الاقيه ساح في الحلة كلها. درجة غمقان الرز بيتحكم فيها درجة الكرملة بتاعت السكر. يعني لو انا عايزة اغمق قوي هكرمل بزيادة هحرق جامد. لو انا عايزة اللون اللي هو اللي انا عاملاه ده، انا بمجرد ما السكر بدأ يسيح استنيت بالظبط، يعني ممكن نعد من 1 ل5 ونحط المية المغلية. انا كده خلاص اهو السكر بدأ يختفي. ما بستخدمش اي معلقة طول ما هو لسه في عندي سكر. اللي في الحلة وقع دي على فكرة دي حتة فانيليا بس. كده خلاص انا استنيت من 1 ل5 بعد ما السكر اختفى. حطيت المية المغلية. انا بحط الاول حبة صغيرين بحيث ان هي لان الطشة بتاعتها في الاول بتبقى جامدة، فنبعد وشنا ونحط حبة صغيرين مية مغلية. وبعد كده بحط لكل كوباية رز
كوباية ونص مية مغلية. يعني انا حاطة هنا كوبايتين، فانا هحط 3 كوبايات مية مغلية، وبزود نص كوباية عشان انا هسيب المية تغلي قبل ما احط الرز. يعني هسيب المية تغلي شوية مع التوابل بتاعتنا اللي احنا هنحطها دلوقتي. انا هحط ورق لورا، وهحط حبهان وينسون نجمة، ونص معلقة بهار لحمة، والملح بتاعنا طبعا. بسيبهم يغلوا مع بعض يعني قد 3 دقايق كده مثلا. وبعد كده ببتدي انزل الرز بتاعي، ان هو يعني بالظبط بديله حوالي يعني 8 دقايق ل10 دقايق غليان، وبعد كده بغطي عليه النار. انا بعد ما نزلت الرز هحط له شويه زيت زيتون، ومش هحط سمنه دلوقتي، انا بحط السمنه بعد ما يتشرب. دلوقتي هو كده يعني خلاص تقريبا اتشرب. هحط بقى معلقه السمنه واوطي عليه النار واسيبه على نار هاديه جدا. ولو في طبعا حاجه شياطه او حاجه يعني تقلل الحراره كمان، بحطها تحت الحله. المكسرات اللي بنستخدمها، انا بحب اللوز والعين الجمل. لو حد بيحب الكاجو، اي حاجه بيحب البندق، يعني اللي انتم بتحبوا تستخدموه. انا حطيت اللوز بتاعي في بوله وحطيت له ميه مغليه وسبته تقريبا حوالي 10 دقايق، وبعد كده بدات اقشره. ده كده بيبقى اسهل في التقشير وبيفتح معايا بسرعه نصين. بعد كده بقى سخنت الجريل بتاعتي وطلعت اللحمه من التلاجة. انا مسافه ما عملت الرز كانت اللحمه خلاص اتبلت، ورصيتها. مش عايزه اقول لكم الريحه حلوه بتاعتها قد ايه. اديتها بالظبط، يعني هي اخدت مني يمكن دقيقتين على الوش ده ودقيقتين على الوش ده. وبعد كده حله بايركس حطيت فيها رغيف عيش، وحطيت اللحمه اللي بتطلع انا بحطها فيها. يعني هحطها هنا كده، وهقفل عليها برغيف عيش تاني. انا زي ما قلت لكم، انا خدت دقيقتين على الوش ده ودقيقتين على الوش ده، يا دوبك خدت التان الحلو ده والعلامه البرنت بتاعتي. وبعد كده هبتدي احط رغيف العيش اللي هقفل بيه الوش، واغطي الحله البايركس بتاعتي. لو مفيش بايركس ممكن احط في بورمه واقفلها بغطا. وبعد كده بحطها في الفرن على درجه حراره 120. يعني الفرن انا مش بكمل تسويه، انا بس بحافظ على درجه حراره قليله ثابته. الفكره دي اما بعملها في المشويات طلعت حلوه قوي، فعشان كده الصراحه يعني بقيت بعملها في اي حاجه بشويها. بعد كده في طاسه نزلت بنقطه سمنه، يعني نقطه صغيره قوي، انا بس عايزه ادي تلميعه للمكسرات اللي انا حمصتها. مش عايزه اقول لكم الرز يعني مفلفل عامل ازاي. بصوا عامل ازاي، اللون حلو قوي. يعني انا شايفه ان اللون ده كده هو ده اظبط لون. انا جربت الاغمق وجربت الافتح، دي افضل طريقه ممكن عملتها يمكن. حطيت المكسرات بتاعتي في الفورمه اللي انا بعمل عليها الرز، وحطيت معاها الزبيب واللحمه بتاعتي طبعا. يعني عايزه اقول لكم الريحه بتاعتها فواحه. فص الثوم اللي فيها ده عامل ريحه جامده قوي مع الزعتر كمان. لا الريحه حلوه فعلا. بالهنا والشفا، اتمنى تجربوها. بس هي فعلا من الوصفات اللي عجبتني، ويمكن انا اعجبت بيها اكتر من التتبيله الشرقي اللي كنا بنعملها بالبصله والطماطم وكده. يعني انا اول مره اجربها في الريش لان انا كنت بعملها في الستيك، لكن لا يعني فرقت معايا جامد. اتمنى تجربوها.